وغادي نخلي ولادي تما مشردين. انا تعذبت بحياتي، انا 27 عام ديال الحبس. كل نهار غادي نسمعوا اخبار عن المغرب واسرار عن وما بقات لي نموت، نموت اللي بقات لي في حياتي. نسمعوا قصة جديده، وكل نهار غادي نشوفوا فيديو جديد. خوت، كنتمنى الى عجبكم هذا الفيديو هذا ما تنساش تدعمونا، وان شاء الله منين نريبوا ليك ورانا في داري؟ حتى واحد ما تيبغي يبقى مشوه. شاهدوا معايا هذا الفيديو هذا حتى الاخر، ما تنساوش بارطاجيو وتدعموا والقناة ان شاء الله بالمتابعة وال like. خويا، انت تشوف، انا راه خرجت من الحبس، لقيت حالتي في الشتاء، ولادي مشتين، مرتي ميته، دفنوا غير خوتها في ولاد سعيد. لا ريبوا لي على حوايجي، ريبوا لي على كل شيء. انا درهم ما تنكسبهاش. عطاوني الدار الاولى، وريتكم الوراق ديالها، ها هما. عطاوني الدار الاولانيه، لقيتها مبيوعه. مشيت عند هاد الناس هادو، ها هما، ها هي، هاد الناس هادو هما اللي كاينين في هذيك البلاصه، ها هما عطاوني النمرة ديالهم. انا وريتكم كل شيء وقلت لكم كل شيء، ما بقيتش قادر نهضر ومريض ومهلوك. والله اللي عن بيا عندي بليصه بوم مراكش نبيع ونشري فيها، نهار يجيب الله نهار ما يجيبش. هذا لا، ها هي الوراق، ها هما عطاوني في قنت اخر، ها هما. يا انا تنهضر شي حاجة قانونيا، ما تنهضرش شي حاجة من غير قانون. ها هما يا عطاوني، ماشي ما عطاونيش، عطاوني ومشيت. ها هي لقيتها مبيوعه، والراجل اللي شاريها ولده مات، ما عرفت عامين وما عرفت شنو باش مات، بقى ولده ساكن تما كاينه. ها هي، ها هي، عطيتهم ال vrai الصويره، صورتها خليتها عندي. عاود قالوا لي سير وليد دير قرعه اخرى، ها هي درتها. عطاوني ولاد عزوز، قال لك سير شوف عير الدار بعداك، عاد تجي عند ال notaire في المقاطعه، عاد باش تدخل البنكه. انا في عمري 51 عام، حتى البنكه قالت لك ما نقبلكش. واش ندير انا؟ اش غادي ندير؟ انه ما تقبلنيش هاد البنكه هادي. انا قلت لهم الاستطاعة ديالي ايه 13000 ريال نعطيها، 400 نجمعها في النهار كدا، وهادي ما نوكل ولادي. عطا الله كاينين نجوات كيطلع عاملين 12 مليون باش نخلصها بين ال notaire ومكان الضو بين هذا باش نخلص. لا انا كرهت هادشي هذا، ما كرهتوش. انا يكون عندي منين نريبوا ليك ورانا في داري، حتى واحد ما تيبغي يبقى مشوه. شي نتسر في محالي وناكل شو الماء والخبز ونحمد الله ونشكره، من الحامدين الشاكرين. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا ولادي لا كلشي مشرد. تنطلب من الله ومن الملك الله يشافيه ويخلي ليه وليداته ويخلي ليه ما عز عليه، والمحسنين يشوفوا من حالة الانسان هذا. انا بقات لي نموت، نموت اللي بقات لي في حياتي هي هذه، وغادي نخلي ولادي تما مشردين. انا تعذبت بحياتي، انا 27 عام ديال الحبس وما ضربتش على التعدي ولا شي حاجه. كانت مرتي مهلوكه، ما جات تنوض ما والو، فيها القلب، الصمامات مقطعين ليها. عاونوني المحسنين بالدوايات وكذايا، راه كلشي هادشي معروف. ها هما الناس يشوفوني على الصعيد العالمي، الا قالوا غير شوفوا على حاجة كذبه من الهضرة هادي، راسي تقطع، راسي تقطع وما نهدرش. 06 80 97 09 77، 06 80 97 09 77.